سلام سلام، كي راكم البنات؟ كي راكم مع نجاة؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلاقيكم هذا الفيديو وانتم باحسن الاحوال. اذا كما شفتوا في المقدمة تاع الفيديو، اذا اليوم غادي نهضروا على les accessoires تاع الشعر. اذا قبل ما نبداو البنات، حبيتكم تدعموني في قناتي الثانية. القناة الاولى راهي تتعرض لل signal، les vidéos كامل ما مشي يطلعوا لي. اذا نتمنى كامل تكونوا هنايا، ديروا اشتراك وديروا j'aime وتعليق شباب يطلع الفيديو ونعاودوا كما كنا من قبل. اذا كما شفتوا، غادي اليوم نهضروا على les accessoires تاع العروسة. لابد اي عروسه تدي معاها les accessoires، يعني تلبسي ما تلبسي، لو كان ما ديريش des accessoires ما تبانش القش اللي لبستيه، ما تبانيش، surtout اليومات الاولى تاع العروسة. toujours نبغوا نبانو شابين، نبانو classe، نبغوا اي حاجة نلبسوها تبان علينا، voilà. اذا نبداو حبيباتي. اذا اول حاجة نوريها لكم هي هذا le coffre. toujours شري coffre تاع اكسسوارات ولا سله ولا des boîtes ولا اي حاجة ديري فيها les accessoires تاوعك، لانه نعرفهم بلي fragiles، يتهرسوا بالخوف، يتخسروا بالخوف. donc اول حاجة قبل ما تبداي شري un coffre وتولي ديري فيه صوالحك. يعني من سابع المستحيلات انك تشري كل يوم في نهار واحد، لانه غادي يجيك غالي. donc toujours هذاك الصرف اللي بقى لك مين تشري صوالحك، toujours فوتي على محل تاع اكسسوارات، شري نهار شري serre-tête، نهار شري الاخر، انتي لايمتي، voilà. اذا اول حاجة نبداو ب les accessoires تاع الشعر. اذا شريت هاد ال serre-tête تاع الكريستال، je pense كاع راكم شايفينهم. انا شريتها هذا في ال doré، كنت خلصتها 80,000، 80,000. وشريت ثاني هادي ال serre-tête، je pense كامل شفتوهم، كامل عرايسهم يدو منهم في ال blanc باه تجيني مع كلش. هادي تلبسيها مع بيجاما هكا، الله الله تجي شابه بالبزاف. هادو vraiment راهم tendance، même لي بغاو يخيطوهم يعني في البيت، mais كشغل ميدوش حاجة كبيرة، ماشي خياطتهم ماشي صعيبة vraiment. هادي كنت خلصتها 40,000، يعني تقدري تكون عندك غير serre-tête قديمة وتخدمي بها عادي. وشوفوا لي هذا الاناقة، هادو les serre-têtes هادو كي شغل الدان، وهذاك هكا جاي فيهم brillant، وحده simple، هذه ال rouge simple، والاخرى فيها ال noir، فيها هذا الاخر ال argent، voilà. هادو كنت شريتهم من AliExpress، ما خلصتهمش غالي و vraiment شابين بالبزاف. وهادوك كشوف هادوك السنينات هادوك يحكموا لك كامل الشعرات تاعك. انا ما نبغيش les serre-têtes بزاف، بصح هذا الموديل vraiment عجبني و même يجي على كامل انواع تاع الشعر، voilà. تيبي كيفاه شري. وكنت شريت هذه serre-tête، هذه simple، noir كاملة، فيها هذاك البروش في ال argent. هذه كنت خلصتها 40,000، voilà شابه. انا نميل شوية لل simple باه يجيني مع كلش، يعني باه ما نكترش بزاف، voilà. اذا toujours شري كيما هادو، شريتهم انا غير بالصرف، زعما ما شريتش نهار دخلت directement شريت، لانه غادي تكلفني بزاف. اذا نروحو هادو تاع المناسبات. اذا شريت هذا الاخر تاع الشعر، هذا يتلبس مع قفطان ولا ديريه يتلصقي هنايا. تشوفي هادوك الدواوير هادوك اللي في الجنب، هادوك يتلصق بالاخر مساسك تاع tourbillon ولا مع قفطان، ولا تكون مشطه غير simple وديريه، ولا تطلقي شعرك ديريه غير هكا، vraiment يولي حاجة كاملة واحدة اخرى، voilà. اذا كاين هذا تاني الزوج، هذا جاي كل بروش تاني تاع الشعر، هذا تكون شعر مطلعاته ولا. اذا غادي نديره لكم هنا في يدي، parce que déjà يدي راهي كحلة من ال bronzage، الاضاءة شوية مع الابيض ما يبانش غاية، voilà. شوفك شباب، يعني simple وشباب بزاف. هذا كنت شريته من AliExpress، voilà. والاول كنت خلصته وقت 60,000 ولا عفسه كيما هكا. شوفوا هذاك الشباب، هذا يبغي مشطه واقفة، يعني هادو تشوفوهم صغار les broches اللي يكون مطلع شعرك ولا وديريه على même العرايس يديروه، même هذا موديل تاع عرايس، يعني قادرة نهار عرسك تكون عندك لبسه في ال argent ديريه يجيك شباب top بزاف. كي تصيبوا هادو شرو منهم، voilà. وكاين هذا كيما الاول ال doré وهذا argent، يعني انا شريت argent doré باه نلبسهم شحال من حاجة، ومن بعد تبان لي نعاود نشري، ماشي حاجة كبيرة، بعد نزيد نشري تاج وكاع. شوفوا ال argent ثاني presque ال style تاع الاول كيف كيف، هذا ينحكم بالاخر مساسيك تاع tourbillon، هذا مع قفطان في argent ويجي vraiment cinéma، voilà. Même جاي style تاعه. هادو كاع راهم يديروهم دروك، راكم تشوفوا فيهم مع les coiffures، تروحي كاش عرس ديريه، يعرضوك، تكوني لابسه غاية ديريه. يعني vraiment شباب بزاف وما شريتهمش غاليين. يعني toujours البنات سيو ديروا des cartes، شرو من Shein، شرو من AliExpress، شرو من المواقع العالميه، لانه راهم يديروا les prix عالم. كاين هذا تاع حريم السلطان، شكون اللي ما يعرفش؟ كاش اللي يقول لي démodé، parce que هادو ما يديموديوش، ما يديمودا، ما يتصدى، ما يكحل، ما والو، بروحه هو جاي هاكا. هذوك شريت كل واحد وحده وانايا ماريتهم. هذا عندي قفطان في ال vert هكا بالغوج، حتى نوريه لكم، تاع قاطفه تاع الشتا، vraiment يجي معاه. شريته على جاله وجا معاه روعه. اذا كي تصيبو كيما هكا البنات شرو، متنساوش ديروا لي j'aime واشتراك البنات لو وصلتوا حتى لهنايا. اذا نروحو نوري لكم الساعات اللي راني شاريتهم. الساعة الاولى هذه جاية style soirée، هذه جاية في البرونز، تشوفوا déjà راهي brillante بالبزاف. هذه تاني تاع مناسبات، même نقد نلبسهم في الايامات العادية. هادو كان معاها deux bracelets، انا les bracelets تاعها استعملتهم، بصح هذه دسيتها لانه قعدت جديدة. Voilà، شوفوا لبستها كالشاب. يعني هادو الاكسسوارات، يعني تلبسي غير حاجة simple. كما كتشوفوا القوارو كاع تصيبو toujours قشهم simple وديروا معاهم هكا الاكسسوار. هذاك الاكسسوار يبان في الصوالح ال simple، surtout في ال simple، لانه لو كنتي لابسه حاجة chargée بزاف ما الاكسسوار ما كان له. بصح كي تلبسي حاجة simple تلبسي معاها un accessoire تباني top de top، يعني la classe. كاين هادي الغوج ثاني. هادو الزوج اللي شفتوهم شريتهم من AliExpress ومتوفرين هنا. يعني شولا انا شريتهم des promos، شريتهم en promotion، يعني اسعار خيالية كما نقول. اذا ثاني شريت الغوج وشريت هادي ال argent. Voilà، هادي ال argent معاها les bracelets تاعها. Voilà، دوك نوريهم لكم les bracelets تاعها. يجوا معاها هكا زوج ثاني، في لبستهم شابه بزاف، ويجي معاهم سلسلة مع les boucles تاعه. واللي بغى يشوف ال détail تاع les accessoires غادي نخلي لكم الفيديو السابق في الصفحة الثانية، راه فيها ال détail تاع les accessoires باه تشوفوا à l'aise. يعني هنا كاين شي صوالح جدد ما كنتش موريتهم في الفيديو الاول، وريتهم لكم. Voilà، اذا هذا يجي مع les boucles تاعه باه نخرجوا toujours doré، toujours doré، يعني نكاسو شوية les couleurs، نبدلو شوية، يعني نخرجوا عن المألوف، لأن العروسة معروفة تلبس غير الذهب، surtout اليامات الاولى. يعني نخرجوا شوية من هاد المعتقدات وكاع، لأنه عقلية تاع دروك تاع بكري ماهوش كيف كيف. Voilà، كنت شريت ثاني هذا الاخر، هذا جاي تزدام. هادو شريتهم من AliExpress، 3 pièces، دوك نوريهم لكم. مع les lunettes تاعها في الروج، تشوفوا qualité تاعها ثاني vraiment شابه مقارنة ب le prix تاعها. Voilà، شنو les lunettes ثاني باليامات الاولى كتخرجي ولا تلبسي حاجة simple ديري معاها. وال troisième pièce هي الساعة اللي وريتها لكم الساعه. كنت ثاني شريت هاد les lunettes تاع ديار، هادو في ال marron، وراهم عندي ثاني وحدين noir راني نستعملهم، يعني هم باقيين جدد. Voilà، عندي هادو ثلاثة. بالنسبة les bracelets انا عندي هذا، شو نوريكم هادو جزء من les bracelets اللي راهم عندي. عندي هذا كانوا جابوه لي cadeau، هذا جابوه لي، هذا الاخر plaqué or، je pense plaqué or، هذا plaqué or بصح ماشي تاع حنايا، جابوه لي من الخارج، جابوه لي من السعوديه. Vraiment شباب، وكان عندي واحد خوه، يعني لبسته ما صراله والو، بقى هو هو راني نستعمله، وهذا دسيته، يعني جابوا لي زوج. Voilà، وكاين هادي ال bracelet تاع ال Hermès، je pense ما كانش اللي ما شافهمش، كداروا حاله هذا العام. هذا ال Hermès جاني نيشان مع ال vernis اللي راني دايرته. هادو vraiment جو ب les couleurs، يعني كل وحده وتشري ال couleur اللي راه عاجبها. انا هادي كانت جاتني cadeau. وعندي ال bracelet الثالثة راني شريتها، هادي تاع ال Van Cleef. ما كان ال Van Cleef ماشي حرام، هادي ورده، ماشي la croix كيما كما معتقدين. Voilà، هادو ثاني جو ب les couleurs. انا كنت شريت هادي في ال vert، هادي acier inoxydable. Voilà، و vraiment شابه بالبزاف في لبستها، même انا نستعملهم يوميا. Donc وحده تخرج كل يوم ماشي كيما وحده قاعدة في الدار. كنتي toujours شوفي لا تخرجي كل يوم وتبغي دو صوالح شريو، نموت على les bracelets ولا les accessoires. كاين هذا خاتم تاع اللفعه، voilà شكو شباب هذا السنين داير حاله ولا classe تاع بصح. هذا تلبسي كيما راني هكا، ندير معاه un bracelet Van Cleef ولا هذاك ال Hermès، يعني vraiment la classe تاع بصح. يعني مش كيما نقول لكم ما نسحقوش تكاليف بزاف باه تولي زعما تكوني باه ديري الاناقة تاعك، باه تباني انيقه. Voilà، نتمنى يعجبكم، تعطوني رايكم ولا كاش حاجة راني نسيتها ولا قولوا لي. نتمنى نتقبل كامل الاراء تاعكم. خلوا لي même الصوالح اللي راكم باغيين نوريهم لكم، خلوهم لي في التعليقات. راني نعاود نصور لكم كامل من جديد، يعني بخصوص القناة الثانيه، يعني كامل صوالح جدد. Voilà، هادو بالنسبة للاكسسوارات تاع الشعر، شرو هادو المساسك تاع الشعر. هادو كتشوفوا فيهم غير هكا simple، بصح يدو ميزانية كبيرة بزاف. هادو كنت شريتهم 15,000، 20,000 حتى 25,000 للواحد. يعني كو غادي تحس بيهم كامل هادو غادي يجوا واحد 150 ولا. دوك تيا في نهار با تروح تحطي 150 تشري فيها كامل هادو، تجيك شوية بزاف. بصح كل ما يبقى لك 20,000، 25,000، تدي كراب، تدي مساك، تدي من غادي تصيبي روحك شاريه عرام بلا ما تفيقي. Voilà، هادو مهمين جدا للشعر، surtout اللي شعرهم يطلع بزاف. Voilà، كنت باغي نوريكم ثاني هذا الاخر، هذا bracelet، بصح هو في الحقيقة ماشي bracelet، يديروه في الرجل. Voilà، هذوك الشي تاع نديرها مع تصديرتي، ونقد نديرها bracelet، قد نديرها في رجلي. Voilà، يعني كشغل خلخال. هذا خلخال ثاني شريته، البنات شرو خلخال، الراجل داك ما يبغي باش من بعد كي يجي يخدعك تجي تندبي علينا هنايا. هذا خلخال يعني ماشي غالي، ديريه في رجلك اصلا يزيدك انوثه وماشي حرام. يعني تلبسي راجلك في البيت ماشي حرام، برا واه برا ما تبغي ما ديريش ما ديريش. Voilà، كاين هادو les accessoires تاني تاع الرجل. Voilà، هذا كي تكوني لابسه حاجة قصيرة ولا حاجة محلولة في الجنب، donc هذا ديري معاه في لزوجك اكيد ماشي للناس. Voilà، هذاك لاستيك ديريه وهذا الاخر، وهذوك الاخرين يقعدوا هكا مدلين. يعني لا صبت تصويرتهم راني نحطها لكم كيفاش يتلبس، يعني vraiment شباب بالبزاف. هذا كنت شريته من AliExpress. Voilà، هادو كامل ثلاثة شريتهم، وهادو مشترياتي من AliExpress. Voilà، même تقدروا تشوفوا هادو الاخر، je pense كامل عندكم البنات. Voilà، هادو مساسك تاع الوردة داروا حالة. هاد الخطرة خرج موديل جديد، انا مازال ما شريتش منه، كان نشري راني نشارك معاكم. Voilà، هادو شريتهم في حدود 15,000، 20,000، 25,000 حتى 40,000 كي تصيبي qualité شاب. شوفوا معايا هاد ال chouchou vraiment شباب، هذا كبير، ديري هكا مع شغل ديري هكا شعرك شغل مدلي هكا، يجي vraiment شباب بالبزاف. اذا الى هنا كنا وصلنا الى نهاية الفيديو، ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتعليق شباب كيفكم، والى اللقاء، bye bye.